وكلنا اخوان وعيال عم وهالخليج واحد، والله يديم علينا الامن والامان. والله الحمد توفقت نشاط المركز الاول، وان شاء الله السنين الجايه ان شاء الله نتوفق بعد. الأوائل والفائز بالمركز الثالث. أشكر دولة قطر على استضافتهم لنا، وأشكرهم على المهرجان الجميل، وأتمنى لهم الأكثر والأكثر والأكثر بعد. مشكورين ما قصرتوا. قطر موطني وأنا مثل من تربوا فيه، رعى بالورع المال والغيص والفلاح. والله أقول الله يوفقهم على هذا التنظيم الرائع، نتمنى لهم التوفيق في قطر، وأهل قطر يستاهلون، والحلال الزين أصبح عندهم، ويمكن نافسونا ولا بيغلبونا بعد. نتمنى التوفيق للجميع، والله يأمنهم في وطنهم، وتنظيم رائع رائع جدا. مشاعر الزائر هنا ما تجارة، كل المناظر تسحر القلب والعين. الله يبيض وجه دارة كتارة، يوفق أصحاب الحلال الكريمين، يعطيكم ألف عافية.